عندك حاجة ثاني النقاوه اللي حاير فيها خاوتي، الله يبارك، vraiment investis فيها ال maximum. علاش يقول لك المغرب وجهه سياحية كبيره؟ على جال هاد les détails، الله يبارك. شوف توكا خاوتي، الحاجة اللي remarquيتها النقاوه ديك الارض، ما شاء الله، صدقوني بزاف نقية خاوتي، بزاف بزاف، الله يبارك. يقولوا تانيك على الرباط هي انظف مدينة هنايا في المغرب، ما شاء الله، بزاف، الله يبارك خاوتي. صراحة خاوتي التنقل هنا بزاف ساهل، كيما دوك انا رايح للقصبة المدينة القديمة، درت inDrive، trajet تاع 21 دقيقة عندك. ما شاء الله، متعيش قايتك، soit métro، soit tramway، soit bus، soit inDrive، بزاف. انت كان يهبط من inDrive حطني كيما القصبة تاع ودايا خاوتي، شابة بزاف. خليكم vraiment تستمتعوا تشوفوها، ومنها تشوف قاعدتك الرباط، en face ليها تشوف قاعدتك مدينة الرباط. الله هاملك او يبان، الله اعلم، هذاك اطول برج هنايا. نظيفة بزاف ما شاء الله. هذه الحاجة اللي impressionnاتني فيها النظافة خاوتي. وهذه هي الدخلة تاعها، هنا حندخلوا ان شاء الله. وانتو كراس ما يدخلوش، يدخلوا غير اللي ساكنين تماك. شوف خاوتي الحجم تاع هذا الباب شحال كبير، les détails اللي فيها، شو النقاوه، كي je me régale كيما يقولوا. والبيبان كاع كيف كيف خاوتي، سبحان الله، كاع ب taille وحده، هي قصار شوية. الطابع المعماري بزاف شباب. انا جيت بزاف بكري، en tout cas مازال فيها، مازال ما كاش ال mouvement فيها، mais bon الله غالب، لازم تنوض بكري باش تحوس ال maximum. دوكا هي خاوتي قبل ما تولي بلاصة يسكنوا فيها الناس وتولي قصبه، هذه كانت قلعه عسكرية في العهد المرابطين، تسمى vraiment محصنة ب façon anormale. L'architecture تاع l'architecture de défense كيما يقولوا، حاجة واو. les détails تاع البيبان. ضرب jus d'orange حبيبي، خويا يتهلا فيا حبيبي، يعطينا شي كلمة. الله يعطيك الخير. Naturel directement. من العصا للفم. Direct خويا. هادي 20 درهم تسخن لكم بواحد 2 اورو، هكذاك 50,000 دراهم. هاك في منطقة سياحية تسمى راك على بالك. كتقدروا déplaciو هنايا في وسط la ville complète.